وبندر بنت عشاء وبعد العشاء ظننت قل صبت بث سعد الطويل. شكرا إلي. شكرا لكم عزوز الله يبيض وجهك. ما قصرتوا رجعنا معاهم. لا لا عندك ما اخترتوني ما اخترتوني. اول شيء الله يبيض وجهك على الدنيا يا ابن عمك. لا عندي مبدا اسلم. عندي ابيات بسيطه. هو يستاهل ابو مسلط المعاونين يستاهل الطيب يا حبيبي. يقول اللي يقول الحافي ايش فيه غايب أيه. انا هنا عند الطلب والنوايب أيه. ما جيت في الليله ابرر غيابي الا وانا عارف بكل السبايب. واللي ما يدري في جميل المعاني خله يشوف اليوم معنا الكتايب. ما يطرح الرجال ساعة وقوفه غير الكلام الصدق بلسانه شايب. امه يجي بالجرح يحمل نصايح ولا يروح مثل ما كان غايب. والحق والله يا جماعة بقوله ولا همني فالناس مذنب وتايب. إدارة الواقع إدارة وفية تحمل على صدق الأمانة رتايب. طاقم الوافي وإعداد وافي نشهد إنهم في المواقف حبايب. ونرجع على موضوعنا اللي هنية الجنت للي كاسبنا للصحايب. إيه أنت يا عزوز راعي مواقف تحسب لك العالم كلام وحسايب. يستاهل. إيه أنت يا عزوز راعي مواقف وتحسب لك العالم كلام وحسايب. مبروك ثم مبروك تهدى جزيلة للي يعد الحق ويقول صايب. ولاهي غريبة وانت من روس لابة تاريخهم معروف وقت الحرايب. لاهو غريب وانت من روس لابة تاريخهم معروف وقت الحرايب. ومعاونينك فطلبهم حزامك نعم القروم ونعم ذيك الصحايب. يستاهلون. ومعاونينك فطلبهم حزامك نعم القروم ونعم ذيك الصحايب. وهذا الختام وخير معنى المقولة صلوا على اللي كان بالحق صايب. حسانك بيض الله وجهك سعيد. بيض الله وجهك يا كحلان. استاهل استاهل. تفضل. اولا راح اشوف اولا